بسيط وان دي حاجه ممكن عارضه وهتمر ان شاء الله. بالظبط. لما نلاقي الحاجات دي كلها في اثناء النوم، وكمان لما يجي يصحى من النوم يبقى صاحي متوتر، في المدرسه بيشتكوا منه ان هو مش منتبه، انتباهه قليل، تركيزه قليل، نشيط زياده عن اللزوم، لدرجه ان كان في مرض اسمه attention deficit hyperactivity، وكانوا بيدوا له دواء من الادويه اللي هي بتستخدم في عمليه الانتباه عشان يبقى يقدر يركز اكتر. والتنبيه بالظبط. اتضح ان جزء كبير من الاطفال دول نتيجه لاضطرابات التنفس اثناء النوم. اداؤه الدراسي طبعا هيبقى مش كويس. دول بيبقوا عرضه انهم يبقوا ينخرطوا في الادمان في المستقبل اكتر من غيرهم. ودول بيبقوا عرضه برضو للضغط الدم، ارتفاع ضغط الدم وتضخم عضله القلب نتيجه لنقص الاكسجين اثناء التنفس الشخير. سبب الشخير ايه بقى؟ ما هو دي الموضوع قبل ما نبتدي نعرف، لان انا حضرتك يعني لفت انتباهي بكلمه ان هم عرضه لان هم يبقوا للادمان في بالزبط المستقبل لا قدر الله. الاول هنتوقف عن الاسباب عشان نبقى عارفين احنا رايحين لفين. كويس. الشخير يعني ايه؟ يعني زي الصفاره، حضرتك لما تنفخي في ماسوره ما بتطلعش صوت، لكن لما تعملي حته ضيقه في الماسوره دي بتطلع صوت. هو بالظبط كده، هي حته ضيقه في مجرى التنفس، ممكن تبقى من اول فتحه الانف الى حتى البلعوم تحت. احنا بندور على الحته الضيقه دي، بس عارفين ان 80-90% منها بتبقى عند اللوز واللحميه. بالظبط، لان ده الشائع، ده هو اكيد عنده لحميه ولما يوصل لسن معين نبقى نشيلها والكلام من ده. ما بين 2 ل7 سنوات